يعطيكم العافية. أنا موجود في موسكو في أحد المحلات اللي بيبيعوا أنتيك وشغلات قديمة. هذا الزلمة ببيع شغلات يعني زي دبابيس، الله أعلم. Подсказать, что? Я знаю. Палестинский флаг. Моей родины. Это 50 рублей стоит. حقها 50 روبل. Спасибо.